السلام عليكم، مرحبا بالجميع. بعد الصلاة والسلام على طبيب البشرية وحبيبها سيدنا محمد الرحمة المهداة للبشرية جمعاء. بغيت ندير لكم هذا الفيديو شي يومين دابا، لكن للضرورة شي أحكام نكدوا علينا، الله ينكد عليهم في هذه الأيام المباركة. هاد الناس بسلوا ودسروا، وبطبيعة الحال تعرفون من أقصد، جارة السوء. هاد البسالة ديالهم اللي وصلات بهم انهم يحتاجوا الفرقة ديال نهضة بركان في المطار ديال هواري بومدين تقريبا واحد 12 ساعة، حجه انهم جايبين معاهم قميص فيه الراية ديال البلد ديالهم اللي هو المغرب. صنف هذا القميص من المضحكات المبكيات، هذه سابقه من نوعها، لاول مرة في التاريخ فريق ما كيخلوش يلعب بالقميص ديالو اللي فايت ليه لعب به مع دول ديال جنوب الصحراء اللي عندهم أنظمة ربما معادية للمغرب بشكل كبير وأكثر من الجزائر. وهذا الشيء اللي وقع غادي يبقى بصمة عار على جبين جارة السوء. هذا الشيء ما داروش حتى الأنظمة الشيوعية الصارمة. هذا القميص اللي مصادق عليه من طرف الاتحاد الإفريقي وفايت النهضة بركان لعبات به مع أندية كبيرة، ولا فرقة واحدة في هذه الأندية حبسات نهضة بركان. وجيتي اليوم وتقول لنا ما تلعبوش بالقميص ديالكم. دوزنا الاولى انكم قلتوا لنا ما تجوش في الخطوط الجزائرية، قلنا ماشي مشكل، بغيتوا تفرضوا علينا باش تلعبوا بالقميص، جايبينوا لنا من الجوطيه وعاطينوا لنا باش تلعبوا به. من اليوم ما كاين لا خاوه خاوه لا طاوه طاوه، وخلاها الحسن الثاني. كنا نريد ان يعرف الناس مع من حشرنا الله في الجوار، كنا نريد ان يعرف الناس النوايا الحقيقية لمن هم يساكنوننا ويجاوروننا.